السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بيان. اليوم راح نديرلكم انفورماسيون صغيره تحقوها في الانتغرال. ديبي الانتغرال باش تجيبو الاخر، باش تجيبو لو دومين تاعكم وين راه يدور. هما زوج، رفدوهم برك وطاحوا لكم بزاف، ماركيت بلي طاحوا لكم بزاف. عندكم ليكواسيون دو سيركل. ليكواسيون دو سيركل واش فيها؟ ها عندنا سيركل هنا، نجيبو ليكواسيون تاع هذا السيركل نجيبو ليكواسيون تاعو من الار هو لا باز تاع السيركل، تاع ليكواسيون دو سيركل. بها جبنا ليكواسيون دو سيركل. كيفاش درنا؟ حسبنا الار كيفاش يجي، خرجنا به ليكواسيون دو سيركل. هذا مكان هنايا روماركينا درنا تريونغل ارتفاع تاعو y اللي هو هاهو يقابلها، ولا باز تاعو اكس اللي هي هاي، هذه هي اكس. وهذا الغيون الوتر تاعو تريونغل. يخيك يكون عندنا تريونغل مع زاوية قائمة. هنايا نستعملو نظرية فيثاغورس، تيورام دو فيثاغورس. تيورام دو فيثاغورس واش يقولك عندنا الوتر اللي هو ار كاري، اللي هو الغيون اللي عندنا هنايا تاع السيركل هذا، إيغالا إكس كاري سي لا باز بلوس إيغريك كاري هو لا هوتور الارتفاع. لا هوتور إيغريك كاري هو إيغريك كاري بلوس إيغريك كاري. أنا كتبتها هنا. هذا هو ليكواسيون دو سيركل. هذه هي هما جينيرالمون تلقاوها هي إكس كاري بلوس إيغريك كاري، مكتوبة تبدا إكس كاري بلوس إيغريك كاري إيغالا إر كاري. تسبوهاش مكتوبة بهذه لا فاصون، تسبوها مكتوبة بهذه، قلبوها. هذه هي لا فاصون جينيرال. من بعد واش ديروا هنايا؟ وقتاش تقدروا تستعملوا ليكواسيون دو سيركل؟ وقتاش تقدروا تستعملوها اذا عطالكم، زعما يعطوكم في الانتغرال دوبل، راكم دخلت ديتو الانتغرال دوبل. واش يقولك في الدومين؟ يقولك يكتب لك نتوما لازم ترجعوها دومين، ترجعوها دومين مكتوب ماتيماتيكمون. هنا يقولك ديسك ولا يقولك سيركل. هذه غير تقراو ديسك ولا سيركل، روحوا ديريكت كتبوا هذه. من بعد ساهل نعوضو الار باش يعطينا. هو راح يعطينا يقولك افيك ان غيون ار، ولا يقولك ا كونستون يسميهولك ا، ولا يقول لي يعطيلك نومبر لازم يكون بوزيتيف كبير على الزيرو. تروحوا تكتبوها هنا، تقراوها واش يعطوكم. الا عطاكم الأ تكتبوا هنا أ، ولا عطاولكم نومبر تكتبوا هنا النومبر. هذا مكان. او بعد واش راح ديروا؟ اذا زعما نقولوا نديرلكم هنايا تقاطع تاع دو سيركل. يقولك لا كورون limitée par les deux cercles de centre O et de rayons respectifs A et B. ولا عندنا الأ كبير ما يساويش الزيرو، والبي ما يساويش الأ وما يساويش الزيرو، كبير عليهم كاع. نتوما واش تروحوا ديروا؟ تروحوا تكتبوا الدومين، تروحوا ديريكت تكتبوا دومين. قالنا دو سيركل، قريتو دو سيركل هنايا، كم قارين دو سيركل. واش تروحوا ديروا؟ تكتبوا هذه ديريكت، كتبوا دو فوا هذه، كتبوا هذه وحده للسيركل الاول وهذه للسيركل الدوزيام. من بعد هاني كتبتها هنايا هنا. من بعد واش ديروا؟ قالك السيركل الاول السونتر تاعو هما بين زوج سونتر تاعهم او، وقالك السيركل الاول الغيون تاعو ا، هاني كتبتها هنا ا. نتوما واش تروحوا ديروا؟ تكتبوا السيركل الاول الغيون تاعو ا، اسمها اكس كاري بلس ايغريك كاري ايغال ا. هذه هي. بعد قالك السيركل دوزيام الغيون تاعو بي، واش تروح ديروا اكس كاري بلس ايغريك كاري ايغال بي كاري، وهذه ا كاري نسيتها. من بعد واش ديروا؟ ترسموهم، تروحوا ترسموهم. انا رسمتهم هنا. الاول ا درتو هنا صغير على البي وكبير على الزيرو، والبي درتو هنا، وهنايا كبير على الأ ميساويش الأ ميساويش الزيرو. هو قالك الدومين راهو بين هادو لي دو سيركل، سما ها هنا، ها هنا. حنايا نسحقو
نحسبوا الانتجرال هنا. سما واش نسحقوا لي زيكس والايغريك يكونوا هنا. هنايا كيفاش ندو الاكس والايغريك؟ هنايا الاكس والايغريك راهم صغار على البي، سما اكس كاري بلس ايغريك كاري تقدر تساوي البي كاري وتقدر تكون صغيره على البي كاري. نورمالمون هكا هاني كتبتها هنا. هاي ندو دوكا للأ. الأ راهي نروماركيو بلي راهي تحت الاكس كاري، الاكس والايغريك اللي نسحقوهم هنا راهي صغيره عليهم، بصح تقدر تساويهم. واش نديرو؟ سما هنايا راح تولي لنا الاكس كاري بلس ايغريك كاري صغيره وتقدر تساوي كبيره وتقدر تساوي الأ. هاني درتها هنا. ومن بعد جيت كتبت الدومين تاعنا. واش الدومين؟ هاهو نحلو هادي باش يسموها حاضنه وقيلا هكا. تكتبوا اكس ايغريك تنتمي لار كاري باسكو ما عندناش زد. كون عندنا زد نكتبوا تنتمي لار كوب. بعد عندنا هذه سلاش نجو نحطو هذه الاولى اكس كاري بلس ايغريك كاري supérieur égal à a. من بعد بوان فيرغول كتبوا هذه الدوزيام x كاري بلس y كاري inférieur égal à b. غلقوا هذه الحاضنه. هذا ما كانش ديروا راك كتبتوا الدومين. دوكا دو تحولوهم للبرودوي كارتي لي كوردوني كارتيزيان. هذا واش ديروا. عندكم تاني قداش تستعملوها كي يكون عندكم انتجرال تريبل. انتجرال تريبل يعطيكم x كاري بلس y كاري بلس z كاري. هو يعطيها لكم inférieur ou égal nombre réel ou bien à constant. نتوما واش ديروا؟ ترجعوا هذه égal x كاري بلس y كاري بلس z كاري égal لو rayon كاري. هادو كامل يكونوا كارية. ومن بعد تكتبوا في كي يكون عندكم في دو ديمونسيون. يكون عندكم في ار كاري كتبوا هكا بلس y كاري ايغالا هذا النومبر. هذا هو هذا اللي هنا تكون تساوي هذا الغيون يكون يساوي هذا الغيون تاع هذا. باسكو علاش هذه سي اون سفير منين تجي من سيركل. سفير في 3D وكما نرجعوها 2D تعطينا سيركل. سفير راهي داخله في السيركل تاع هذا، داخله فيها السيركل تاع هذا، سما عندهم ميم غيون. دوكا نجي نكمل لكم تاع قبل ما نكمل لكم نعطيكم لي زيكزامبل اللي عطاهم لكم في الفلاس تاع التادي. كيما هنايا عطاو لكم هنا راهي دوبل تري دوبل انتجرال. هنا عطاو لكم هنا x كاري بلس y كاري ايغال 1. كي تشوفوا هذه ديريكت روحوا نرسموا السيركل في الجراف في او اكس y رسموا سيركل الغيون تاعو 1. وهنايا قالك ليميتي بار سما راهو بين هادو دو سيركل اللي هنايا السيركل اللي غيون تاعو 9 والسيركل اللي غيون تاعو 1. روحوا نرسموهم وعينوا الدومين تاعكم ومن بعد كتبوها ماتيماتيكمون. راحوا واش تروحوا ديروا دومين تاعكم ايغالا اكس y تنتمي لار كاري كيما درنا هنا سوا كيما درنا. ومن بعد ديروا عاودوا كتبوا هادو وكتبوا y هذه y هكا وزيدوا كتبوا y هذه كتبوا كاع المعطيات تاعكم هنا. هذا ما كان. هذا واش ديروا. نعطيكم تاني اكزامبل هنايا تاني شفتو نورمالمون شفتو قلت نزيد نعطيها لكم من هنايا لا كورون. هذه اللي حليتها لكم دوكا لا كورون سيتوي au premier cadran limité par les cercles centre de rayon. هذه عطيتها لكم. عندنا دوزيام نورمالمون هنايا قريتها ديسك ما كاش معليش
شفت باللي قريتها نورمال، معليش مكانش ليسونسيال. انا وريت لكم لي زيكزامبل في التيدي اللي تلقاوهم نتوما. حاجه الاولى اكو على بالكم بلي دائما كتبوا اكس كاري باش y كاري عندكم هو لو غيون كاري، تستعملوها في الدومين باش تحددوا الدومين تاعكم، وجو ترسموا السيركل يعطيهولكم في الدومين. اشفاو عليها عادي. ندو دوكا كي يكون عندنا سفير، دوكا درت لكم ايكواسيون دو سيركل، نروحو دوكا ايكواسيون دو سفير.